التليفون تيتفرج. Voilà. سيجي. Voilà. فهمت فين هي. Franchement, تتفرجي تتفرجي ازاي جبت راسك وغادي نخدم معطلة. المهم بقيت كنسول الفطر مع البنات ومشى عليا الحال لبست الضربة. انا هذا هزيت اول حاجة بنت قدامي زيد كنجي. اهلا اهلا، ça va مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الصباح خرجت كنطير حيت مشى عليا الحال ويلاه جيت سخفانه حيت اليوم الخدمة غير نص نهار. Donc مشيت وقلت غادي ندوز على السوق ناخذ شي حاجات وغادي نجي. Ça va لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ باش نحيد عليا هاد الحوايج. واخيرا البنات ما كاينينش، bien sûr راهم في l'école، كاينه انا في بوحديتي. غنمشي نبدل عليا هادشي، ندير قهيوه، نبداو انا وياكم هاد النهار. Espérons انه يدوز النهار مزيان. اتمنى. جبت واحد الحاجة واعرة كنحماقوا عليها الان ولا بناتي، غادي نديرها في الغدا، خاصكم تشوفوها معايا. ناضيه ناضيه ناضيه، فين ما مشيت للسوق كنلقاها ضروري غادي ناخذها. نقول لكم شنو هي، كتجروا لي لساني ملي انا حمقى. انا اختي مطورة، ما نقولكمش بلي هي لا اسرار. لبست الملابس المريحة وغسلت يديداتي وجيت كنطلع الكوزينة. ضياء سلام. ضياء جات هاد التقضيه اللي جبت، هاد التقضيه اللي جبت. سديتي السرجم. شوفوا الديناصور جا من المدرسة. فين نشوف هكا حياوي. مرحبا. انا سديتي السرجم، سديتو حيت كيبقى كيضرب الشعر. شوفوا شوفوا غطي الرويصه نشوف. لبساتو كدور علينا بالدنيبه ديالها. شوفي الرويصه، ولا ولا خفت خفت خفت. قالت بادي واحد الفيلم مزيون ديال ديزني. شنو هذا؟ هذاك الافلام اللي كيعجبوني. سعداتك. Inside Out. ما عمرني ما تفرجتو، دائما كنقول نتفرج له ما كيكتبش. جلسي باغي كنوجد الغدا، عاد غنجلس. جلسي باش تغداي بالحجر. ماشي مشكل، ما تغداش ياك. انت كاع ما كتعقليش عليا في الماكلة. سيري اختي تفرجي بصحة وراحة. هذا الفيلم انا عاجبني بشحال هادي قديم، كنقول نتفرج له ساعة كاع ما كتاب. يلا اخيتي تفرجي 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 يا الزوينة يا لالاهم. جات المقولة كنحمقوا عليها انا وبناتي. درت خيزو مشرمل وهذه البطيطه سلطيتها في الزيته باش نكملوا بها الغديوه ديالنا. الجيران كيصلحوا شي حاجة الفوق، صداع تهراس وما جاوره، الله يعاونهم. لينا جات تاكل خلاتنا التلفازه مشعوله. معليش. هذه الحارة اللي ما كيبغيهاش، بطاطا خيزو عرفتي. وهذه قول لينا قلتي لي كيفاش جات. شوشو مشعكه باغي تاكل بالزربه باش تمشي تتفرج في الفيلم ياك؟ مازال مسالة. يلا اختي كولي وسيري تفرجي. جات بقوله غزال بصحتك وراحتك. ضياء راكينه، ضياء مخبعك، ضياء بالصحة والراحة. Voilà شميشه، الجو غزال. لبست هذه خفيفة، خارجه انا والفتيات. ضياء قدامنا. Coucou ضياء. المهم غادا باش نشوف شي سخيره. بغيت ندوز حتى للمكتبه ونشوف واش كيسجلوا ولا لا، حيت لينا كتبغي تمشي دير تما les devoirs شي مرات مع البنات، وعندهم كيكون عندهم des projets ياكي كانوا كيمشيو. دابا قالوا لهم لا، خاصكم ديروا ديك la carte وداك الشيء. نشوف واش شنو خاصهم، واش خاصهم sûrement خاصهم شهادة مدرسيه، زعما واش الخلاص والتوقيت، وقتاش كتكون المكتبة حاله، وقتاش كتكون ساده، باش كيكون عندهم شي projet ما كيصلح لهمش يمشيو للدار د شي واحد، حيت راكم عارفين كل واحد كيخاف على وليداتو، وفي نفس الوقت صغارين على اننا نصيفطهم للقهوه. donc librairie هي احسن حاجه، ياك؟ بناتي دازو عند الحانوت اللي حدا الدار وانا طلعت محلاتي حيت عييت، دوختني الشمس، جاني واحد العطش لا اله الا الله. قالوا لي خدوا الفانيد، قلت لها خصني سير الفانيد الفانيد، فرعوا السنان بالسوسه واجيو عندي نديكم عند ال dentiste. عييت، واش غادي ندير؟ ضروري خصني اختي نسعف نسعف. ما سخيتش نزول هادي، واخا هي خفيفة وسخونه غزاله. جيت ناكل هذا ديالي باش غادي نبقى شي شغلات اخرين. ça va مزيان، حلات فمها. الجيران كيهرسوا الباب. عندها ديالها، ولكن ديما فاش كتكون عندك الولاد ما بقيتي ديري حتى حاجة بخاطرك، والدار كاع ما كتبقاش تجمع. فيما كندور كنلقى بحال هكا. قلتها له، قلت له النهار كامل وانا بحال الحمقى كنجمع ال séjour وكنمشي كنقول ناضي، كندخل كنلقاهم دخلوا لبيتي رونو شويه، كنجمع بيتي كنعاود نرجع لل séjour كنلقى رونو فيه. شاديه تكالماي، ماشي مشكل. كنمشي لبيتهم نعسو في بيتهم عاوتاني، كنمشي شربوا شي حاجة وحطوها في البيت في الكوزين. ولا اله الا الله، يحسن عون الامهات كتشي اللي عندهم بزاف ديال الاولاد. انا جوج. حاجة وحده اللي الامهات كاملين كيقولوها شنو؟ هي الكوزينة ما كتسالاش. vraiment الكوزينة ما كتسالاش، الماعن ما كيساليوش شقه. دابا شوفوا يديا، غسلت الماعن وخليتهم في الجنيب، ولقيت عاوتاني باقي واحد المقله خاصها تغسل. قلت لها اختي والله ما نغسلك، انا غادي نمشي نرتاح، انا غادي نمشي نرتاح، حيت المقله ما غاديش تسالي والروينه ما غاديش تسالي. نرتاح نجلس حدا ليلو نتفرجوا انا وياها شي شويش. اش كتفرجي؟ فيلم. دينا مضروبة على الافلام، كيسال فيلم، كيبدا عندها فيلم، غنجلس نتفرج معاها شي شويات ونجلس نرتاح وعاد ساعات شنو ندير. المهم هذا هو النهار ديالي هكا داز، نهار ما بين الخدمه، البنات، الجرا وداكشي ديال التقضيه وداكشي ديال كل نهار. بغيت ندير واحد ال plan في ال week-end انني شنو؟ نتنقز، زعما اليوم نسالي كاع الحاجة اللي ممكن نديرها في ال week-end. وفي ال week-end شنو؟ قضية وسخره وكلشي، وفي ال week-end الاستمتاع، devoirs، الدوش، ونخرجوا شي شويه. غادي نمشي نشوف في جوجل la météo، نشوف الجو كيفاش داير. الدوش. ال devoir والدوش هما اللي غادي ديروا، والخروج. ما دوش؟ لا، devoir. ما ديرش devoir؟ لا. وصافي جلست اختي في الدار، خرجي من القرايه. المهم غادي هادشي اللي ان شاء الله ال plan ديالي، ولكن انا راني كندير معكم في ديسمبر كل نهار vlog، حيت غادي نسالي معكم ديسمبر.